صبحكم الله بألف خير. اليوم الجمعة قلت يكون كلامي هالفقرة كانت المفروض تكون للمهندسين اللي هي حقق حلمك كمصمم، ولكن ودي اليوم تصير أكثر لأصحاب المشاريع، كان مشاريع تجارية أو سكنية، إن شنو النصايح اللي أنا أعطيكم إياهم عشان تحققون حلمكم بإنجاح المشروع لما تشتغلون مع المصمم الداخلي. طبعا هذا صار بعد ما واحدة من متابعيني دزت لي مسج تقول فرح تكلمي في الموضوع، لأن إحنا كديزاينرز وايد نواجه مشكلة. أنا من فترة على الانستغرام تكلمت عن موضوع شلون العميل، شلون المصمم يقدر يقنع العميل بوسائل معينة. اللي حاب يشوف الفقرة اللي تكلمت فيها عن فن إقناع العميل تقدرون تشوفونها باليوتيوب، فبعض الفقرات اللي إن شاء الله فدش على قناتي باليوتيوب ممكن تشوفون هذه الفقرة، سيفتها وحطيتها. إذا أنتم كنتوا عملاء على مقبلين على تصميم بيت العمر، فعشان تحققون هذا الحلم بسهولة ومتعة في بعض الأشياء لازم تكونوا أنتوا جاهزين لها، لأن المصمم مو ساحر، هذا شيء لازم تعرفونه. المصمم ما يقدر يدش عقل العميل ويفهم بالضبط شنو يبي، وإحنا كلنا عارفين إنه مو الكل يقدر يعبر عن احتياجاته بطريقة صح، ومو الكل ممكن عنده الكلمات الصحيحة أو مفردات الصحيحة إنه يعبر عن احتياجه لما يجي بالتصميم الداخلي، كان بيته أو أي مشروع. فممكن يصير في صعوبة، وهذا هني يصير عندنا المسكوميونيكيشن اللي يصير فيه خلل بنقل المعلومة، فالمصمم يستقبلها غلط فينفذها غلط، فأنا آخر العميل ما يعجبه اللي راح يصير. فمثل ما إحنا إذا أنا الحين أنا شو حسوي؟ أنا بتكلم كأني عميل، وبعض الأحوال بنقل لكم الخبرة كأني مصمم. إذا أنا عميل رايح حق مصمم وأبي المصمم يسوي كل شغله ويسوي الهومورك، لازم هم أنا أكون مسوي الهومورك مالي. شلون أسوي الهومورك مالي؟ رقم 1، إذا عندكم ورقة وقلم وعلى أنتوا يعني بلشتوا وراح تسوون بيوتكم، أعتقد أنصح أنكم تسجلون وتتابعون معي. أول شيء أعمل بحث كافي عن المصمم اللي بقابله، شنو مشاريعه، شنو ذوقه، شنو ستايله، أسأل عنه، أحاول أشوف المشاريع اللي سواها، إذا أعرف أصحابها أسألهم شلون كانت التجربة، شنو نقاط الضعف، شنو نقاط القوة. ماكو مصمم كل شيء فيه زين، ده لابد ما يكون واحد وايد شاطر كرياتيف بس ما يسلم اون تايم، واحد يسلم اون تايم وملتزم مواعيده لكن مثلا عنيد، مليون شيء وشيء. فسألوا وبحثوا وشوفوا منو أنسب واحد لكم، أنسب واحد لكم من ناحية ذوقه، أنسب واحد لكم من ناحية المشاريع اللي سواها اللي تعكس ستايلكم. وما يمنع أنكم تقابلون أكثر من مصمم، مو شرط المصمم اللي تقابلونه هو اللي توقعون معاه العقد. ليش؟ لأن في شيء اسمه كيمياء، كيمستري. لأن مو معقولة أنا أروح حق مصمم أغلب مشاريع مودرن ويا أقول له أبي كلاسيك، احتمال المصمم هذا ياخذ مشروعكم يمكن لأنه بحاجة للمشروع، يمكن لأي سبب كان، وبعدين راح تلاقون أنه ما أبدع مثل المصمم الثاني اللي هو متخصص كلاسيك. فروحوا حق الشخص اللي بروتفوليو ماله مشاريعه تعكس احتياجكم وذوقكم. ولما ترسون على مصمم لازم أنتم بعد تسوون الهومورك مالكم، إنكم تعرفون شنو تبون، تعطون لنفسكم مجال للتفكير. أنا شنو أبي، شنو اللي ناقصني في بيتي أو المكان اللي أنا فيه اللي أبي يتغير بالمكان اللي جاي، شنو أشياء وايد زينة عندي المكان اللي أبي وأبيها تظل موجودة معاي. كونوا وايد شفافين باللايف ستايل مالكم، حياتكم، أسرتكم، شلون تحبون تعيشون، شلون ما تحبون تعيشون. هل إذا عندكم مثلا ناس تساعدكم البيت، هل تحبون إنهم يكون لهم خصوصيتهم، دخلتهم، طلعتهم، هل تبونهم مختلطين معاكم، هل تبون ما تبون تشوفونهم دائما، يعني ما تبون إن الباثويز مالتكم أو حياتكم باثويز ما تبونها تتضارب مع بعض. هل أنت ونوعكم زوج لحياته من ناحية عزايمة مع عزايمة، وانتي لك حياتك من ناحية عزايمك مع عزايمك، فهذا يحدد ان محتاجين بهالطريقة تنطبق عندكم بالبيت تتسوى، لان المصمم يقدر يتأقلم.
فالمصمم ممكن يتأقلم من ناحية احتياجاتكم، بس ما يقدر يعيش بطريقتكم إلا ما أنتوا تفهمونه، لأن هو ممكن يكون له لايف ستايل وأنتوا لايف ستايل، والعميل اللي قبلكم لايف ستايل لا غير عن لايف ستايلكم، طريقة حياتكم. فكونوا واضحين بطريقة حياتكم، كونوا واضحين بالذوق اللي تبونه. خلي يكون عندكم بعض الأمثلة للألوان اللي تبونها، الستايل اللي تبونه، لطريقة الغرف اللي تبونها تتصمم. مو غلط انكم تورون المصمم صور، لان الصور توصل الفكرة بطريقة اسرع واوضح وادق من طريقة شرحكم. فالتواجد عندكم بعض الصور اللي تكون جاهزة تورونها، وبعض الصور اللي ما تبون هالاشياء تكون موجودة عندكم، وروها العميل، وروها المصمم سوري. سألوا شلون طريقة شغله هذا المصمم او المصممة. كل مكتب استشاري، كل مكتب تصميم، كل مصمم له طريقة بالشغل. فهموها شنو الأشياء اللي يقدم لكم إياها. هل يقدم لكم إياها على مراحل؟ هل يقدم لكم مشروع كامل فجأة؟ هل يوريكم 3D؟ ما يوريكم 3D؟ هذا كله سألوه عشان ما يصير فيه مفاجآت. إذا في مراحل، شنو مدة هذه المراحل؟ بكل مرحلة شنو يقدم لكم؟ أنتوا شنو مطلوب منكم كل مرحلة؟ خلي يكون واضح بالعقد. بعض المكاتب المصممين للأسف عقودهم مبهمة، عروض أسعارهم مبهمة، عروضهم مو واضحة. فعشان أنت كعميل ترتاح وتعرف شنو راح وما يصير في أي نوع من المفاجآت، سألوا. شنو تسألون؟ هذه الأسئلة الجاية. سألوا كم مرة راح نتقابل؟ شلون أقدر أتواصل معاك؟ لأن مثل المصممين، في بعض المصممين لا أنت ما تتواصل معي دايركتلي، إحنا عندنا اجتماعات نتقابل فيها، وعلى وقت هذا الاجتماع أنت تقول لي أي شيء تبي. ما تبون بعد ما تتوقعون أن أي وقت تدقون على المصمم يرد عليكم تلاقون هو لا ما يرد، فيقول لكم فجأة لا والله أنا ساعات العمل مالتي كذي، إحنا عندنا اجتماعات، تبي شيء تعال اجتماع. العميل ما يبي كذي. لا المصمم غلط ولا العميل غلط، اللي صار إنه ما كنتوا واضحين مع بعض بالبداية. فتسألونه كم مرحلة، كم مرة راح نتقابل، شلون طريقة التواصل، هل في مواعيد معينة أقدر أتواصل فيها معاك، شنو نوع التواصل اللي راح نتواصل فيه معاك. ومو غلط المصمم يكون له شروط، اللي أوله شرط آخره شنو؟ نور. أنا في بداية مشواري هاي تعلمتها بالتجربة، لازم يكون في حدود، لأن أنا ما أقدر 24 ساعة أهد اللي بيدي كله وأسوي اللي العميل يبي. في ساعات عمل واضحة نشتغل معاها، في ما أقدر مثلا العميل يدزون لي مثلا مسج الساعة 10 بالليل ومتوقعين إني هد اللي بيدي وأجاوب. في عملاء كل شوي يدزون صور، أبي هذا وأبي هذا وأبي هذا، هذا يشتتني أنا كديزاينر. في عملاء، في أسباب وايد. لازم أنت كعميل هم تدري إن أنت مو العميل الوحيد عند هذا المصمم، والمصمم عنده حياة خاصة، عنده أسرة، عنده التزامات ثانية. فحلو إن إحنا نكون واضحين مع بعض من البداية. ولا إيش رأيكم يا مصممين؟ وبعدين إذا خلينا نقول العميل يشتغل معاكم على مراحل، في لبس دائما يصير، وهم هذا تعلمته بالتجربة. أنا أكتب للمشروع إنه محتاج 45 working days أيام عمل، تفرق عن أيام عادية. لما أقول باقي 45 يوم بس وأوقف، معناته بعد 45 يوم راح أسلم المشروع. ولكن لما أقول 45 يوم عمل، فممكن توصل إلى 60 يوم. نشيل الإجازات الرسمية، نجيل الأعياد إذا صارت بالنص. وأنتم كمصممين هذا الصح إنكم تسوون، تتكلمون عن الأيام عمل مو أيام عادية، إلا إذا أنتم عاملين حسبة عارفين إن مع الأيام العادية راح تسلمون 45 يوم. فأنت يا عميل انتبه بالعقود هل مكتوب يوم أو يوم عمل. ومو غلط إن نرد نسأل هل أنت 45 يوم بالضبط شامل لي معه السبت وأعياد، إذا في عيد الأضحى مثلا عيد الأضحى جاي. وفي طريقة ثانية، أنا لما أقدم المشروع وأقدم مراحل عمل المشروع، أذكر المرحلة الأولى 5 أيام عمل، المرحلة الثانية 20 يوم عمل، المرحلة الثالثة هالكثر أيام عمل إلى آخره. ما أحط، وهذه مهمة يا مصممين تسوونها، ما أحط إجمالي أيام العمل. ليش ما أحط إجمالي أيام العمل؟ لأن بين مرحلة ومرحلة العميل ياخذ وقته عشان يقرر. ممكن بين مرحلة ومرحلة يصير في تغييرات نحتاج نسويها، هذه ما كانت محطوطة بالحسبة ولا أحد يقدر يحطها بالحسبة. لأنه ممكن أنا أقدم للعميل مشروع
الفكرة وما تعجبه، أنا ملزوم إني أعدلها. وهذه موضوع التعديلات راح نذكرها بعد شوية، إن العميل له الحق إنه يغير إذا إحنا للحين في نفس المرحلة. ولكن إذا أنا عديت هذه المرحلة، مرحلة الفكرة، وانتقلت إلى مرحلة 3D بعدين، أو مرحلة الرسومات المخططات التفصيلية بعدين، العميل ممكن يصلح المخططات، لكن ما أوصل إلى المخططات التفصيلية، رسم المخططات، بعدين فجأة العميل يغير فكرة. العميل له الحق إنه يغير إذا إحنا للحين في نفس المرحلة. ولكن إذا أنا عديت هذه المرحلة، مرحلة الفكرة، وانتقلت إلى مرحلة 3D بعدين، أو مرحلة الرسومات المخططات التفصيلية بعدين، العميل ممكن يصلح المخططات، لكن ما أوصل إلى المخططات التفصيلية، رسم المخططات، بعدين فجأة العميل يغير فكرة. لا، هني ما يصير تغير. احنا طالما احنا في هذه المرحلة انت تقدر تغير. انتقلنا للمرحلة اللي عقبها تغير ما يخص المرحلة الثانية، ما نلمس اي شيء بالمرحلة الاولى. لك الحق طبعا انك تغير، لك الحق انك تغير رايك، لكن كل شيء بحسابه ووقته. هذا راح يأثر على البجت، هذا راح يأثر على موعد التسليم. وضحت الفكرة؟ ودي أظل على هذه النقطة شوية عشان أوضحها زيادة. يعني مثلا أنا كإنتيريور ديزاينر، أول شيء أعطيكم كونسبت، فكرة عامة. هل هذه الفكرة اللي أنتوا قاعد تتكلمون عنها عاجبتكم روح المكان، الألوان اللي ممكن نستخدمها؟ إي والله عاجبتني، أنا أبي كلاسيك، أنا حابة الروح هذا. لا والله أنا أبي إندستريال، أبي طابوق، أبي بايبات. واو، أوكي. انتقل المرحلة الثانية اللي أقدم له 3D. قدمت له 3D على الستايل اللي يبيه، الاندستريال. ممكن يقول لي لا والله فرح، هذا مو عاجبني الطابوق هذا، لا والله ماني حابة المساحة هذه. احنا للحين قاعدين بنفس الستايل، بس ما يصير فجأة يقول اي بس انا كنا ما بي اندستريال، كنا بي كلاسيك. راح نبتدي مشروع من الصفر، راح ارد اقدم له فكرة جديدة. هذا كله لازم يحاسب عليه كعميل من ناحية البجت. آسفة اني قاعد اطول ويمكن قاعد اصير مملة، بس وايد مهم حقكم انتوا يا عملاء. اذا انت عميل راح ترتاح اذا سمعتوا اللي قاعد اقوله وفهمتوا. وديزاينرز دزوا حق عملائكم. فالايام تسليم المشروع ركزوا عليها، ان اذا انا قدمت البرزنتيشن والعميل غير، فاكيد راح اعيد المرحله، فراح يطول المده. اذا العميل اخذ وقته بالقرار وراح، انا مو بيدي، فانا ملزمه في يوم من توافق على المرحله هذه. انا كاتب المرحله الثانيه 5 أيام عمل، انا ملزمه بس توافق بعد 5 أيام اقابلك مره ثانيه. غير كذي الديزاينر مو ملزوم بشيء. تاخذ 5 أشهر، تاخذ 4 شهور على ما تقرر، تاخذ يوم، تغير مليون مرة. أنا كل فيز واضح أيام العمل اللي محتاجينها. هني يحاسب المصمم على التأخير. أنا مرة صار فيني إن العميل يتأخر يغير، وبعدين عند آخر فيز لازم نسلمه حاسبونا إن لا، أنتوا كاتبين بالعقد 45 يوم عمل، أنتوا ما قالوا أنت ما سلمتي خلال 45 يوم عمل. هني بلشت أغير صيغة الجمل بالعقود مالتنا، لأن مسكناهم اجتماع، قلنا اجتماعنا معكم هاليوم خذاكم 5 أيام عشان تردون علينا، احنا شلون ننتقل للمرحلة اللي عقبها؟ وبهذه المرحلة انتوا صار عندكم اكتشفتوا ان الموقع في مشكلة، فاضطرينا نغير أشياء هذه ما كانت حاطة الحسبة. فاحنا للحين قاعد نتعلم، وبكل مشروع قاعد نغير عقودنا، وبكل مشروع قاعد نغير طريقة شرحنا للعقود، ونغير طريقة صياغة الكلام عشان نتأكد إن كل شيء واضح وصح. وآخر نقطة اللي هي أهم نقطة، بما تروحون حق المصمم وعارفين شنو تبون وجايبين شغلكم وعارفين اختياراتكم ونقيتوا المصمم الصح، بليز مو كل اجتماع تجيبون أحد جديد معاكم، لأن كل ما تجيبون أحد جديد هو ما يدري شنو صار بالمراحل اللي فاتت، وممكن كلمة واحدة من هذا الشخص اللي معاكم تدودهكم وتخلوكم تشكون باختياركم وتخلوكم إن ما صح. وقت ما التصميم أو المصمم يبلش يمل، لأن ترى مو من مصلحتكم إن كل شوي تغيرون، لأن المصمم يمل ينطفي الشغف هذا اللي عنده تجاه مشروعكم، فيبدأ يعطيكم اللي تبونه مو اللي هو يشوفه صح. وسلامتكم
تعبت وسلامتكم، وأتمنى لكم رحلة سعيدة في تصميم بيت العمر.